اسمها اتخلد في التاريخ مش بس كملكة، لكن كرمز للجمال والذكاء والسياسة. ملكة كانت بتقاتل بالإقناع قبل السيوف، وده اللي خلى العالم يفضل يذكرها لحد النهاردة. واحنا النهاردة بنتكلم عن كليوباترا. بعد وفاة الإسكندر الأكبر اتقسمت إمبراطورياته بين قواده، وكان نصيب مصر في إيد القائد بطليموس الأول اللي أسس سلالة حكمت مصر لحد 300 سنة بعده. لكنهم ما كانوش مصريين، كانوا يونانيين بيحكموا باسم البطالمة. وفي القرن الأول قبل الميلاد ولدت كليوباترا في قصر الإسكندرية وسط صراعات الحكم والمؤامرات. كانت مختلفة عن باقي البطالمة، اتعلمت لغات كتير من ضمنها اللغة المصرية القديمة نفسها، ودي حاجة محدش من أسلافها عملها قبل كده. كانت فاهمة إن سر القوة مش في الدم الملكي بس، لكن في إنها تكسب قلوب المصريين وفي إنها تستخدم الذكاء بدل الحرب. ولما مات أبوها بطليموس الثاني عشر ورث العرش ليها ولأخوها بطليموس الثالث عشر. لكن الصراع بين الاتنين بدأ بدري، وهي اضطرت تهرب من الإسكندرية بعد ما أعلنت كشخصية متمردة. وفي الوقت ده كان العالم كله بيتغير، وروما بقت هي القوة العظمى في العالم. وقيصرها يوليوس قيصر دخل مصر سنة 48 قبل الميلاد علشان يحل النزاع بين البطالمة. وهنا حصل أول لقاء غير مصير كليوباترا ومصر للأبد. الأسطورة بتحكي إنها دخلت على قيصر وهي ملفوفة في سجادة، ولما فتحوها قدامه خرجت كأنها مشهد من فيلم. لكن اللي حصل بعدها ما كانش مجرد إعجاب، كان تحالف بين عقلين عارفين يعني إيه سلطة. ومن اللحظة دي رجعت كليوباترا للحكم كملكة على مصر، لكنها كانت عارفة إن اللعبة لسه ما خلصتش، لأن روما نفسها كانت على وشك إنها تنفجر من الداخل. انتظرونا في الجزء الثاني عشان نكمل قصة كليوباترا.